السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة عالم الهجرة والمهاجرين والحياة الإيجابية، دائما في إطار جديد التسوية الجماعية، وهذه المرة مع شهادة السوابق العدلية أو ما يعرف ب certificado de antecedentes penales. الموضوع هو أن هذه المعلومة هذه خاص الجميع يكون عارفها، حيث تبين أن الأسبوع اللي فات Correos كانت كتقدم بعض الملفات ديال التسوية بلا شهادة السوابق العدلية، مع أن هذه الوثيقة هي إجبارية ولازم تكون في الملف. وحسب المعطيات أن المشكل كان في الدليل اللي تعطى للموظفين، حيث ما كانش فيه الذكر ديال الشهادة ديال السوابق العدلية في الحالات اللي كتتقدم فيها التسوية بسبب عرض عمل أو العمل سابقا. وبسبب هذا الخطأ في الأيام الأولى ديال تقديم الطلبات بشكل حضوري تم توجيه الناس وتقديم ملفات بطريقة غير صحيحة من طرف بعض موظفي ال Correos. لهذا السبب من الضروري دابا التأكد من الوثائق المطلوبة قبل تقديم أي ملف باش ما يوقعش مشكل ولا تأخير في المسطرة. شكرا لكم.